السلام عليكم. عليكم السلام. اشنو هي اخيب شمس العشية وقعت لك واللي ما بغاش نسى لك؟ واحد القصة مؤثرة بزاف. كنت في الدار، خرجت بالعشيه، وقف عليا واحد السيد: السلام السلام، كاين كتعرف واحد الجامع هنا سميتو؟ قلت ليه راه هو الجامع فين كاين هنا. شوية هو يبدا يدخلني بالتسليمات واللعيبات ويقول لي الوالدة ديالك راه مشات مؤخرا للعرس وسحروا ليها. وانا نيت الوالدة ديالي مشات للعرس، ما عرفتش واش الصدفة ولا لا، المهم هو قالها. ثبتك بها. ثبتني بها. صافي قال لك مشات العرس، صافي قلت يا خونا راه صافي راه قلت. بلاتي، هذا السيد هذا شنو لابس؟ لابس واحد الفوقيه. لابس فوقيه. لابس فوقيه. غادي معاه في الطريق، قال لي هز ديك الحجره، هزيتها، قال لي حل يدك، لقيتها حديده حديده. ويلي. ما فهمت والو كيفاش ولات حديده، دخت او كيفاش. هزيتي حجره نيت. هزيت حجره نيت، قال لي غادي معاه، قال لي هزها، هزيتها لقيتها سميتو حديده. حيت راه شوف، راه ماشي اول واحد كيعاود ليا شمس العشيه، والله الا لا كاين بزاف، اقسم لكم والله الا بالله. دخت اخويا، دخت ما فهمت والو. صافي بدا كيدوي انا قلت راه وقيلا نيت عارف شي لعيبة على السحور، قال لي راه الوالدة ديك ساحلين لها في العرس واللعيبات. سي بديت كنت فداك العرس اللي مشات فيه زعما. العرس اللي مشات ليه. سحروا ليها. شوية هو يدوز واحد الدري هو تيقول لي نسولك، هو يسولو ويبدا يدوي مع هذاك الدري، بدا كيسولو حتى هو بدا كيحل ليه المشكل ديالو. قلت انا هاد خونا مادام حل ليا وحل لي، يعني هاد خونا ثقة، انا ما عرفتوش راه معاه، هو راه معاه. هو معاه. هو معاه خونا. اكتشفتي هادشي حتى من بعد. حتى من بعد، حتى تقاولبش عاد اكتشفت هاد زيد ال plan. كمل. صافي خونا بدا كيحل لي المشكل، شوية قال لي شحال عندك ديال الفلوس، قال لي كذا وكذا، فهمتي plan. هو يقول لي دابا غتلقى عندك كذا وكذا، هو يدير الفلوس بحال هكا ويقول لي والله الا بصح. شحال لقى عنده ديال الفلوس انت هذيك كانت الساعة؟ عنده 15 درهم بحال هكاك. حل هو لقى 50 درهم. 50 فهمتي درهم. plan؟ هو راه اصلا عنده ديك 50 درهم ولعبت حيت هو معاه. فيلم دايرين. فيلم دايرين. انا راه صافي انا خونا مشيت. باش يدوزوا لك نتايا. باش يدوزوا لي شوية هو يقول لي كتقرا هنا، هذه عاجبك شي دريه في واحد المدرسة. قلت لها عجباني هذيك الدريه واللعيبات. وهذه قال لي هاد الدريه بغيت سميتو غادي تولي تبغيك واللعيبات، خص التصويره، جيب لي التصويره ديالها، جيب لي التصويره ديالها تولي تموت عليك. عطيته التصويره ديال الدريه. عطيتيه؟ هذيك الساعة وريتها لي في التليفون. وريتها لي في التليفون. صافي قال لي سميتو واللعيبات، قلت ليه ها هي التصويره ديال الدريه وهذه، صافي كلشي ناضي هو هذاك. شوية يقول لي دابا شوف عرفتي شنو؟ حتى هذيك الساعة والو ما بقيتيش تفكر. بقيت عرفتي شنو تيقتو هادشي، ولكن عرفتي كنت صغير كنقرا في الباك. كنتي ما عارف والو. كنت كنقرا في الباك. صافي بقات حاجة وحده، وهو سميتو قال لي جيب هذاك الذهب وسميتو الفلوس، خصنا نحيدو نديرو ليه تفوسيخ، نحيدو ديال منه. الوالدة ديالك. ويلي باش يفوسخو. باش يفوسخو يحيد منه سميتو. فهمتي ال plan؟ قلت لي صافي غنمشي انا صافي. قال لي غنديرو جيب معاك الملحة، قال لي جيب معاك الملحة باش يفوسخ زعما الذهب. جيب معاك الملحة واللعيبات الواعره هي اللي غتسمع دابا. مشيت كنقلب انا باغي نجيب ليه، هذا هو ال plan. والوالدة ديالك كاينه في الدار؟ كاينه في الدار، ما قلت لها والو، حيت قلت لها غتحبسني. هي انا عارف مصلحتي زعما مريك، فهمتي؟ ولقيت غير واحد 4 ريال في بلاصة ديال الماريو ديالها، وانا جيبها لي. جبتها ليه، جبت ليه ما لقيتيش الذهب. حيت دابا انا كنقول اي فلوس غنلقاهم غيحيد منهم التفوسيخه، فهمتي ال plan؟ زعما هذه الجرة هذه. هذه جبت ليه 4 ريال، ومني حطيتها ليه حسيت بواحد الضحكة شوية جاتو في الشكل، فهمتي؟ ولكن ما بينهاش. ويقول لي نسيتي واحد ال plan، ما عرفت شنو قال لي نسيتي سير جيبو، هذيك نسيتيها باش مني نمشي يمشيو هما بحالاتهم. بحال حس بهم، بحال عقتي بهم وانت راه على نيتك. انا ما عقت بهم ما والو، انا على نيتي. صافي جبت لي ديك 4 دريال، جبت لي الملحة واللعيبات، ويقول لي سير جيب كذا وكذا. مشيت عاد مني مشيت بديت كتفيق شوية، قلت لك ماشي العيبه هذه، وانا ندور بحال هكا ويبان لي ما بقاش خونا كيبان، ونرجع لقيتهم مشاو. عاد حسيتي براسك بانه كان غادي يتنصب عليك. فهمتي plan؟ دا لي هذيك 15 درهم اللي عندي، فهمتي plan؟ واحد كنت كندير موسيقى MP3 مشات صافي و الله اكبر. صافي شوف، هادشي اللي كاين. راه هاد القصص قرب ليا، هاد القصص اللي كتعاود دابا راه كاين بزاف الناس ملي كيقولوهم راه ما كيتيقوش، يقول لك لا راه ما كاينش السماوي، راه ما كاينش الطلاميس. فهمتك. انت يعني باش تاكد لهم هادشي طرا ليا، التفسير ديالو ما عرفتش كيف، فهمتي باش طلاميس نفسرو. ولا ما واش عرفت كيفاش طلاميس كيدير. ولا ماشي طلاميس ما تعرفتش، فهمتي ما عارفينش التفسير، ولكن هادشي طرا ليا حقيقة. واخا النصيحة اللي تنصح بها الناس هو انك دائما الا وقفك شي واحد مثلا وبدا كيتسمع منه هاد الكلمات ديال التسليم ولا شي لعيبة ولا هادي، عوج بحالك، عوج، ما تطولش مع الهضرة، غطول مع الهضرة هو كيعرف يهضر، غياكلك بالهضره، غادي تتيق واخا تكون عبقري ذكي غياكلك بالهضره، حيت غيقول لك شي حوايج راه الا جيت نقول لك داكشي اللي قال راه بزاف، راه والله حتى تيقوا، راه كيدوي بالزربه بعدا بالزربه وكيقول اي لعيب. المهم فهمتي، حضيو راسكم فهمتي. ويردوا البال. يردوا وبرافو البال. عليك بعدا ملي كتعاود بحال هكا، حيت بزاف الناس كيوقع لهم بحال هذا الشيء هذا ما عندهمش القدرة باش يعاود، يقول لك الا عاودت غادي يبداو حقا يتشفاو فيا ولا يقول لي، ولكن مزيانه باش تحيد عليك لا، التقليد عادي، oui. باش الناس تما ما يطرى لهمش نفس ال plan. داكشي اللي وكيف ما تتعرفوا شمس العشية واحد البرنامج توعوي ماشي للفرجه انما للعبره باش نستافدوا من اغلاط الناس. حتى انتم الا عندكم شي شمس العشية ولا شي شمس، راسلونا في بريد ديال الصفحة وغادي نجاوبكم ان شاء الله. والاراء ديالكم في les commentaires كيهمونا بزاف. السلام عليكم. شمس العشية هو واحد البرنامج توعوي ماشي غير للفرجة إنما للعبرة باش نستافدوا من أغلاط الناس. ما تنساوش تابوناو عندنا في la chaîne وتبركوا على زر الجرس باش يوصلكم كل جديد.